اهلا وسهلا، اتفضل. اخبار حضرتك ايه؟ تمام يا فندم. هل سيسقط الجيش مع السيسي ام سيتنازل الجيش عن السيسي؟ هو موضوع ان الجيش يتنازل عن السيسي دي صعبه، لان لماذا؟ كلهم اصلا منحازين له. ماشي، ما هو لان منحازين له عشان دي نقطه. الشعب، عشان مش الشعب ما ورهمش العين الحمراء. لكن لو الخلايا بدأت حصل. تشتغل وسيادة ما هو اللواء الشعب. وسيادة الضابط استشعر الخوف ان ممكن يروح البيت يلاقوا في ناس منتظرينه جوه البيت على سريره. هل انت متخيل ان هو في الوقت ده لما تنتشر هذه الحوادث، ولا وهو بيركن عربيته ناس صرخت وقالت يا عيني ده كان ضابط في الجيش؟ امال هم ايه دلوقتي؟ يقول لك غرقان في دمه. ما هو الشعب ليه حدود، والثورات ما هو دماء الشعب. مش موضوع هزار. الخليه اللي انت بتقول عليه، امم الموضوع ده يعني فعلا فكره جميله، وهي الفكره دي فعلا ممكن سيبك انت تقوم موضوع البلد الخلايا، وتنزل بنتكلم السيسي. هل في الوقت ده سيتنازل الجيش عن السيسي ولا هيعمل ايه؟ اتفضل. لا، ما اعتقدش ان الجيش يتنازل عن السيسي. يبقى هيروح هو معاه. ممكن يسقط هو وجيشه. هيسقط هو وجيشه بظباطه بقى، مش هو هو جيش، ده وجيشه الجيش بظباطه بصف ظباطه. بكله بقى، هو اللي تبعه كله. تمام يا غالي. لكن كونت موضوع خليتك يا استاذ ولا لسه؟ لا والله، اصل موضوع الخليه ده انا ما اعرفش فيه كتير. يا حبيبي الخليه يعني ده اللي هو بنشوف. الناس اصلا خايفه. اقف اقف الناس خايفه. اقف. مش مطلوب منك حاجه، اسمعني. ما انت ما تعرفش فيه كتير وتقول الناس خايفه. ما انا عارف ان الناس خايفه. هي الناس لو مش خايفه كان السيسي ده قعد يوم واحد في الحكم. حضرتك، اخواتك، قرايبك، ولاد عمك، ولاد خالك، زمايلك في الشغل، في السكن، في الجار، مدرسه، الناس المخلصين اللي رؤيتهم نفس رؤيتك، عايزين يخلصوا البلد من الاستعباد والعهر والظلم والعار اللي هي فيه، تشكلوا خليه حقيقيه. ما تقولش انا ليا واحد صاحبي مسافر اوروبا هكون خليه معاه، لا. اللي في اوروبا يكون مع الناس اللي ساكنين جنبه وبيشتغلوا معاه جوه اوروبا، في البلد اللي هو فيها، في الحي اللي هو فيها، بيشوفهم كل يوم، يشوفهم كل اسبوع، بيشوفوا بعض ويسلموا على بعض. مصر نفس القصه، وبتلموا معلومات عن كل الفسده والمخبرين والامنجيه والضباط اللي عايشين، اماكن سكنهم، املاكهم، نسايبهم، قرايبهم، عشان لو قررنا نروح نجيبهم نحاسبهم هنبقى عارفين هم فين. لو هو مش موجود في بيته يبقى عنده اخت، يبقى عنده اخوه، يبقى عنده شقه تاني شاريها مش عارف فين، لا عنده فيلا، لا عنده مزرعه، لا عنده مصنع، لا عنده واحد صاحبه ساكن في الحته دي مستخبى عنده. يبقى انت سهلت علينا كثوار وعلى الدوله ان هم يجيبوا الناس دول ويحاسبوهم. واحد شغال في الامن الدولي، لان ضباط امن دوله ما بيتكتبش، بتشوفهم بس لكن ما تعرفش عنهم. عارف انت من البواب، من واحد صاحبك، واحد قريبك، ان ابوه شغال في امن الدوله، اخوه، ابن خاله، صاحبه، عمه، واحد متقدم لبيت وقال انا شغال في امن الدوله، على طول معلومات وساكن فين وكذا، امه مين وخاله مين واخوه مين وقصته ايه. لو ليه اخ مسافر بره، مسافر فين؟ امريكا؟ هو فين في امريكا؟ نيويورك؟ يبقى انا على الاقل عندي معلومات عن الاشكال الوسخه دي. لان امن الدوله لما سقط النظام او سقط حسني مبارك اول مره، هربوا بره مصر كلهم ورجعوا عشان يتامروا على الرئيس مرسي من الدوله العميقه بدعم كويتي، بدعم اماراتي سعودي. الكويت ما كانتش لها دعوه بالموضوع. ماشي يا غالي، تحياتنا تمام ليك. يا عم بهجت، يعني هي المعلومات دي اللي هتخلينا ان احنا نجيب احتفظ بيها السيسي لنفسك. واعضائه لو كلهم. انت اه شايف ان المخبر ده بيأذي الناس وعندك الامكانيات تخلص البشريه من اذاه، ابعته عند جده هناك. التراب محتاجه تتملي، ترابنا فاضيه في مصر. تحياتنا ليك.